بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. أحلى تحية حب لمشتركاتي الغالية الوفية، نقول لكم مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. نتمنى تكونوا بخير وانتم تشوفوا فيها بلا فيديو، ونرحب بالمشتركات جدد والقدم، نقول لكم مرحبا بكم في مطبخ نوال الشاوية. واليوم ان شاء الله البنات راح نشارك معاكم وصفة حلوة العسل بلا بيض وبلا زبدة، وبطريقة سهلة وسريعة ويجي خفيف ومهما طول. هذه طولت هالحلوة يعني قعدت 2 جور 3 جور تقعد على حالها، والبنة يا البنات ما عندي ما نقول فيها، هايلة صدقوني، حلوة خفيفة ظريفة وتوجد بالخف وبمقادير بسيطة. ونروحوا بركة مع بعضنا للمطبخ باش نكتشفوا مقادير الوصفة. نقولوا بسم الله على بركة الله نبداو. نجيب الغيسيبيو البنات ونحط فيه كاس غير ربع تاع عسل كيما راكم تشوفوا. الحلوة تاعنا اليوم ما حناش رايحين نحطوا فيها سكر تاع حبيبات، نحط فيها كاس غير ربع تاع عسل، ونزيد نحط فيها 2 بيض تاع ياغورت طبيعي. اي ياغورت طبيعي عندك في الدار ديريها. شوفوا البنات، الياغورت الطبيعي راه يتعوض لنا البيض، يعني الحلوة تاع نهار اليوم صدقوني. نجيب كاس يا البنات ونهبط الياغورت تاعي بهذه الطريقه كيما راكم تشوفوا تهبط، يعني فاسيلمون كيما راكم تشوفوا. نزيد نهبط الباطه الثانيه البنات، 2 بيض ياغورت طبيعي البنات يجيو في الكاس تاع 220 مليلتر اليوم اللي خدمت به انا. بعد ما حطيت الياغورت تاعي كيما راكم تشوفوا البنات، نحطها على العسل بهذه الطريقه، ونزيد نحط قرصة الملح اللي ما نستغناوش عليها خلاص في الحلويات، تعدل لنا الذوق تاع الحلويات. ونجيب البنات 2 مغارف كبار تاع سكر ناعم. شوفوا البنات، انا بما انه درت العسل فوق الكاطو تاعي بس درت فوقها فوق الكراميل، جات الحلاوه سوا يا البنات. واللي ماهيش راح تحط العسل فوق الكاطو تاعها، حاولي انك ديري حتى 4 مغارف تاع سكر ناعم في الوصفه. نحرك المكونات كيما كنتو تشوفوا البنات مليح مليح حتى نتحصل على قوام كريمي. ونزيد نجيب كاس تاع الزيت يا البنات، كان في الكونجيلاتور كيما راكم تشوفوا راه جامد من التحت. نهبط انا الزيت تاعي كامل بهالطريقه ونزيد نخلط مليح يا البنات في هالمرحله، باش من بعد كي نخدموا العجينه تاعنا ما تخرجناش منها الزيت يا البنات. وفي هالمرحله نخلطوا مليح مليح حتى نتحصلوا على قوام كريمي كيما راكم تشوفوا البنات، يجي كريمي ويجي عاقد. بهالطريقة لازم يا البنات تحطوا الزيت تاعكم قبل ما تبداو الحلوة في الكونجيلاتور بنص ساعة. والحلوة تاعنا تبان خدمناها بالزبدة كي نكونجليو يا البنات الزيت. ونزيد البنات نحط ربع كاس تاع ما. شتو كي خلطت المكونات على الاول جا الخليط تاعي عاقد بزاف، زدت له ربع كاس تاع ما ونخلط مليح. ونزيد البنات نحط قطرات من عصير الليمون، قطرات برك. واللي ما بغاتش تحط عصير الليمون قطرات حطي مبشور الليمون، صدقوني رايح يجي بنين. واش نقول لكم بنته خرافيه، بنه ما شاء الله. ونزيد البنات نحط 2 مغارف تاع كاوكاو مرحي خشين، وتقدروا تستغناو على الكاوكاو يا البنات. ونزيد نخلط مليح المكونات ونروح نجيب الكاس الاول تاع الفرينه. والفرينه تاعنا لازم نغربلوها باش نتخلصوا من الشوائب اللي فيها. نحط الكاس الاول تاع الفرينه يا البنات، ونزيد نحط باكي ونص تاع خميره الحلويات وبالجرام 15 غرام. ونزيد نحط مغرف تاع قهوه الكحله بيكربونات. واللي ما عندهاش بيكربونات يا البنات تحطي 2 باكيات تاع خميره الحلوى. وبعد ما حطيت البنات الخميره والمغرفه تاع البيكربونات كيما قلت لكم، اللي ما عندهاش بيكربونات تقدري تستغناي عليها وتحطي 2 باكيات تاع خميره. نزيد نحط الكاس الثاني تاع الفرينه ونلم العجينه بهالطريقه غير بالصباع تاع يديا، يعني ما نعجنوهاش. ونزيد نحط الكاس الثالث يا البنات، ونزيد نحط الكاس الرابع. انا العجينه تاعي تاع نهار اليوم دات لي 4 كيسان ونص تاع فرينه يا البنات. وفي هالمرحله تبقى على حساب نوعيه الفرينه اللي خدمتي بها. حطي الكاس الخامس تاعك بالتدريج حتى تتحصلي على عجينه طريه وما تتلصقش في اليد، وبصح بالكم تيبسوها يا البنات باش تبقى خفيفه معاكم وتبقى يعني مهما طولت تبقى على حالها. ونتستي بيدي هذه نظيفه. شوفوا البنات القوام اللي تحصلت عليه تاع العجينه. وهاو الكاس الخامس واش بقى لي منه كيما قلت لكم البنات، تبقى على حساب النوعيه تاع الفرينه اللي خدمتو بها.
وبعد ما تلمت معايا العجينه البنات بهذه الطريقه اللي راكم تشوفوا فيها، نروح نجيب البلاطو اللي رايحه ندير فيه نطيب فيه الحلوه تاعي. الطول تاعو يا البنات 40 والعرض 30. واللي بغات الحلوه تاعها تجيها شويه عاليه ديري في البلاطو الطول تاعو 35 والعرض 30. وانا في هالمرحله دهنت البلاطو تاعي بشويه تاع زيت البنات، ونحاولوا ان نحلو العجينه بهالطريقه، نحلوها كامل على استواء واحد باش ما تجيناش جهه طالعه وجهه هابطه، وتجينا الحلوه كامل بنفس الحجم. وبعد ما نحل الحلوه تاعي كامل بهالطريقه البنات، نجيب لاكوبات ونحاول اني نعدل لي كوتي بهالطريقه هكا باش تجي الحلوه تاعي كامل على استواء واحد. وراني مشعله الفرن على 180 درجه، ندخل الحلوه تاعي طيب من التحت، كي نشوف لي كوتي حمار وما من الفوق تبدا تحمر البنات نطفي لها ونشعل من الفوق تدي غير هذيك التحميره الباهيه ونخرجها. ومده الطهوه البنات حوالي 25 دقيقه، وكل وحده والفرن تاعها بقى يعسي في الحلوه تاعك حتى نطيب بهالطريقه. وبعد ما طابت الحلوه تاعي البنات غير خرجت من هذيك السخانه القاويه، نجيب ونقص لي كوتي تاعها بهالطريقه باش من بعد نفتتهم ونحطهم فوق الحلوه. نقطعوا لي كوتي بهالطريقه البنات، نقطعهم كامل بنفس الطريقه. وتشوفوا معايا كيف نفتتهم غير بيدي من كفرت ما راهي الحلوه تاعي طريه ما شاء الله كيما راكم تشوفوا البنات. طابت حمرة كامل، جات عسلية كيما حلوة العسل البنات هذيك تاع الطبقات. صدقوني حلوة خفيفة ظريفة وبنينة، وش نقول لكم بنتها صدقوني خرافية، فيها الأذواق كامل اللي حطيتهم في الوصفة تاعي. ونفتت هالبقايا البنات بيدي بهالطريقة، راهم يتفتتوا معاكم يعني في ساعة مش راحين يتعبوكم. واللي بغات تحطهم يعني في الأشوار وتفت وترحيهم لك الاختيار. وبعد ما نفتت أنا الجاتو تاعي كامل بهالطريقة البنات، نجيب شوية تاع عسل ونحطو على الوجه تاع الحلوة تاعي بهالطريقة البنات. وفي هالمرحلة لكم الاختيار، لا اللي ما عندهاش العسل تقدري تحطي معجون تاع المشماش ولا اي معجون عندك في الدار، وما تقدري تحطي صلصة الطوفية الكراميل. وش بغيتي تحطي في هالمرحلة حطي لك الاختيار. وبعد ما نحط العسل كامل على الوجه تاع الجاتو كيما راكم تشوفوا البنات، نزيد نحط شويه تاع فتات. ما نحطوش الفتات كامل يا البنات في هالمرحله، نحطو شويه ونستناو العسل حتى كي يتشرب الفتات. كيما نعرفوا البنات اي حاجه سائله حتتشرب لنا اي حاجه نحطوها فوقها. ومن بعد كي تشوفوا العسل تاعكم بدا هكا ينشف شويه، زيدوا حطوا الفتات يا البنات وقطعوا الحلوه تاعكم بالطريقه اللي تبغيوها. انا قطعتها المربعات وتحصلت على حوالي هكاك 20 مربع البنات بحجم يعني ما هو متوسط ما هو كبير. صدقوني يعني الحبه راهي تعمر العين. قصيت بهالطريقه وبهالموس اللي عودتكم عليه. الحلوه تاعكم ديما تقصوها بالموس الرقيق يا البنات. وزينتها بشويه تاع طوفيا كراميل وحطيت لها الكاوكاو بذوق البيستاش كيما راكم تشوفوا البنات. والتزيين يبقى اختياري، ولا كان درتوها الكاش مناسبه حاولوا انكم تحطوا لها يعني تزيين يكون باهي يقولوا العين تاكل قبل الفم. ولا كان درتوها غير القهوه حليب الدارك خليها على حالها، حاولي انك برك تحطي لها العسل ولا المعجون وتحطي هذاك الفتات يعني يكفيو. الرسمي كامل في البنه والخفه تاع الحلوه. وكما قلت لكم البنات هالحلوه مهما طولت راح تبقى على حالها يعني صدقوني والله ما تيبس معاكم. وصفه معتمدتها ومرفه نديرها يعني ماهيش حاجه جديده. وهذه هي وصفتنا البنات لنهار اليوم. نتمنى الوصفه نالت اعجابكم والفيديو كان خفيف وظريف عليكم. ما بقى لي بركه غير نقول لكم اتهلاو لي في رواحتكم في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.